بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمهان بوزعدار، بطلة أولمبية وبطلة العالم. عندي médaille d'or في 2016 في بارالمبيك 2016 في ريو ولندن، championnat du monde في لندن، وعندي تاع طوكيو 2021 médaille d'or في دفع الجلة. هذه الفرحة وجدتها قبل ما نروح، وكنت متأكدة بلي رايحة نجيب médaille d'or. هذه فرحة لا توصف. شفتي العالم كي يلفلف كي يطلع هكا الفرحة تاعي. bien sûr العالم بلادي، هذا استقبال جيد يعني par rapport العوام اللي عداو. أول خطرة يديرونا هكا الاستقبال، الحمد لله، يعني الحمد لله استقبال رائع ونشكرهم على ذلك.